السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايين لكم النهارده في فيديو جديد ان شاء الله. زي ما انتم شايفين الفيديوهات بتاعتنا مبتبقاش طويله قوي، بتبقى مدتها قصيره عشان احنا بنحاول نعمل كل فيديو وصفه واحده بس عشان نركز عليها وتبقى كويسه. النهارده هنعمل طريقه المكرونه البشاميل، ان شاء الله تعجبكم وتكون طريقتها احنا عملناها بقى زي بتاعت زمان بالظبط اللي مامتي كانت بتعملها وجدتي، من غير بقى جبن ومن غير اي حاجه من الحاجات دي. بسيطه وسهله جدا وان شاء الله بتطلع احلى من اللي فيها جبن وحاجات اللي هي طالعه جديد دي كلها. ان شاء الله تعجبكم. متنسوش بس اهم حاجه قبل ما نبدا الفيديو شير ولايك وسبسكرايب ومشاركه للقناه، ولو في اي حاجه تعليقات يا ريت تكتبوها لنا. بذكر الله وصلى على النبي كتير طول اليوم ان شاء الله، ربنا يكرمنا جميعا. اول حاجه هنجيب اللحمه، هنحط الاول سمنه او زيت او زبده زي ما انتم متعودين تحطوا اللحمه، وديت 3 بصلات كبار، ولو في فلفل الوان حطوه او فلفل احمر اللي انتوا حابينه، لو حابين حراق حطوا فلفل حراق. نقطع ال3 بصلات في الكبه ونقطعهم صغير عشان ما يبانوش في اللحمه ونحطهم على اللحمه تتسبك. بس احنا الاول حطينا اللحمه الاول في السمنه وبعد كده هننزل عليهم بالبصل. اهم حاجه ما تنسوش يا جماعه ذكر الله والصلاه على النبي عليه الصلاه والسلام. بس بعد كده هنعمل البصل، لازم ننعمه خالص. بعد ما ينعم ننزل عليه على اللحمه ونقلبهم كويس. البهارات بقى بتاعت اللحمه نحط ملح وثوم باودر وبصل باودر وقرفه. القرفه برضو بتودي طعم اللحمه في حته تانية، نص معلقه قرفه صغيره وفلفل اسود. بس كده، محطش اي حاجه تاني. وبنعصر طبعا 3 طماطميات كده او حاجه، لو عندكم صلصه ماشي. احنا حطينا 3 طماطميات عصير وحطينا برضو معلقه صلصه صغيره كده. اللحمه بس اهم حاجه ما تسيبوش اللحمه تنشف قوي، لازم تبقى جوسي عشان تبقى طعمها حلو في البشاميل. يا جماعه ريت تقولوا لنا رايكم في الفيديوهات اللي احنا بنعملها ايه، وشجعونا لو القناه عجباكم او كده عشان نكمل ونعرف نكمل يعني بتشجيعكم لينا. كده نزلنا الطماطم على اللحمه، هنقلبهم نحط نص معلقه صلصه او معلقه صلصه عليهم، وبرضو نسيبهم يتسبكوا بقى لغايه ما هنوريكم شكلهم بعد شويه ايه. وفي الوقت ده بقى طبعا هنكون بنسلق، بنسخن ميه لازم تغلي وننزل عليها بالمكرونه اللي هي المكرونه القلم. كده اللحمه بعد ما اتعصجت خلاص يبقى لونها كده وبيبقى تبقى جوسي، تبقى طعمها جميل جدا. خلاص كده اللحمه خلصت، هنسيبها على جنب وبعد كده نروح نعمل بقى نسلق المكرونه ونعمل البشاميل. الميه بعد ما تكون، لازم الميه تكون غلت، نحط عليها نص معلقه زيت ورشه ملح صغيره، ننزل عليها بالمكرونه نسيبها تتسلق. بس لما نيجي نسلق المكرونه منسلقهاش او بنسلقها 3/4 سوا بس، لان احنا بنحب نسويها في البشاميل تبقى احسن من الميه يعني. هنسيبها تتسلق بقى، متسيبهاش تتسلق خالص يعني، هو كده يدوبك بتبقى كويسه. ايوه كده كويسه، لان لو اتسلقت جامد هتعجن. هنيجي بقى عند البشاميل، هنحط سمنه بلدي وهنحط زبده. احنا بنحب البشاميل لازم يبقى كتير في المكرونه، هي اسمها مكرونه بشاميل فلازم البشاميل بتاعها يبقى كتير. وهنحط بقى، لازم نحط دي انا مش معايير قوي يعني، احنا بنحط دي على حسب ما يبقى في السمنه مش مكلكع ومش سايب، يبقى في الوسط. هوريكم دلوقتي هيبقى المفروض قوامه عامل ازاي. نقلب كده القوام بتاعه برضو خفيف، هنزود حبه معلقتين دقيق تاني او حاجه لغايه ما يبقى ولا قوامه تقيل ولا خفيف، هو كده قوام كويس. وبعد كده ننزل عليه كوبايتين لبن الاول وبعد كده نقلبه عليه، يعني نقلب كويس جدا وبسرعه عشان ما يكلكعش. وبعد كده ننزل عليه بقيه اللبن اللي هو تقريبا كيلو ونص لبن. البهارات بتاعه البشاميل ملح وفلفل اسود وتوم باودر وبصل باودر. وما تكتروش الفلفل الاسود في البشاميل عشان ما يغمقش، خليه عشان يبقى ابيض احسن. ملح وسنه فلفل اسود، توم باودر وبصل باودر وسنه قرفه، هتفرق جدا في طعم البشاميل. المنظر ده هننزل عليه بقى بلبن واحده واحده ونقلب بسرعه اهم حاجه عشان خاطر ما يكلكعش مني.
ودي كوبايتين برضو ميه سلق المكرونه مع كيلو ونص لبن عشان يدينا بشاميل كتير ويبقى قوامه تحفه. بعد ما بيخلص البشاميل خالص بنحط عليه معلقتين قشطه اللبن اللي هي اللبن البلدي عادي، بنشيل القشطه اللي فوقيه ونحطها عليه بقى دلوقتي، بيبقى طعمه حلو جدا برضو بالقشطه، مش هنحط جبن ولا نحط اي حاجه. ده بقيت اللبن نزلت بيه هنا واحده واحده عشان خاطر ما يكلكعش معانا. تمام، وهوريكم قوام الوقت اللي احنا عايزينه في البشاميل، برضو ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي، عشان المكرونه اللي هي 3/4 السوا ما تسوتش، لازم تسوى في البشاميل. كده معلقتين قشطه هننزل بيهم على البشاميل ونقلب تاني ونسيبه لغايه اول ما يغلي، يبقى خلاص كده البشاميل استوى. نبتدي نطبق المكرونه بتاعتنا. كده قوام البشاميل سيبناه يغلي كمان، ده بقى القوام اللي احنا عايزينه، ولا تقيل ولا خفيف، في الوسط. كده هنبتدي بقى نجيب الصينيه بتاعتنا ونحط تحت البشاميل وننزل بالمكرونه برضو نغرقها بشاميل. واكيد طبعا كلكم عارفين المكرونه البشاميل اللي بتبقى بنحطها ازاي. ننزل برضو على المكرونه تاني ونقلبهم بقى مع بعض. بعد كده ننزل باللحمه. بعد ما ننزل باللحمه ننزل تاني على اللحمه بحب البشاميل تاني، وبعد كده ننزل بطبقه المكرونه الاخيره. تمام بالمنظر ده. بعد كده بقى هنحط بقيه البشاميل كله بقى على الوش خالص، وبعد ما نحط البشاميل كله على الوش نحط معلقتين سمنه بلدي على الوش المكرونه خالص، بتخليها طعمها حلو جدا وبتديها لون تحفه. يا ريت تجربوها كده. طبعا بالمنظر المكرونه لازم تبقى متغرقه بشاميل كده بالمنظر ده. طبعا بعد كده هندخلها الفرن ويبقى كده خلاص المكرونه استوت وبقى طعمها تحفه. يا ريت تجربوا الطريقه دي، قولوا لنا رايكم ايه برضو، ولو حد عنده اي طريقه تاني برضو يا ريت يقولها لنا ونستفاد من بعض كلنا. بعد ما طلعت من الفرن طبعا مشغلش فوق، هي من تحت بتخلي الوش كده يتحمر، تبقى طعمها حلو جدا وجوسي. لو عايزينها بتطلع قطعه سليمه، احنا بنحبها كده بتبقى سايحه. لو عايزينها قطعه سليمه ما تقطعهاش اول ما تخرج من الفرن، لازم تستنوا شويه لغايه ما تبرد شويه تتماسك، وبعد كده تقطعوها هتطلع معاكم قطعه قطعه وتبقى حلوه جدا برضه. ده شكلها النهائي جوسي جدا وجميله جدا، بألف هنا وشفا. يا رب تعجبكم. متنسوش يا جماعه شير ولايك وسبسكرايب للقناه، ويا ريت تقولوا لنا تعليقاتكم. كل اللي اتفرج على الفيديو ده ينزل يصلي على النبي في التعليقات. وبس كده خلاص، يا رب يكون الفيديو عجبكم، ومع السلامه.